وفي إطار سلسلة المملحات الرمضانية غادي نقترح عليكم اليوم بريوات بالدجاج. كيف ما سبق ليا شاركت معكم بريوات بالكفتة ونالوا الإعجاب ديالكم وجربوهم العديد من المتتبعات ديالي. فاليوم غادي نشارك معكم بريوات بالدجاج بمذاق الحوت كيجيو غزالين. غنشارك معكم كذلك طريقة لف البريوة خطوة بخطوة وطريقة الاحتفاظ. ما عليكم غير تتبعوا معايا الفيديو للأخير باش تعرفوا على الطريقة والمكونات وعلى جميع الأسرار ديال نجاح البريوات. واللي أول مرة كيشوف قناتي مرحبا وألف مرحبا، اشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي، وما تنسوش لايك للفيديو وفرجة ممتعة. وعندي هنايا في الحشوة عندي بصلة كبيرة حتى لجوج بصلات مشلضين هكا مقطعين مربعات، عندي فلفلة حمراء مقطعة مربعات، كذلك فلفلة خضراء مقطعة مربعات، وعندي فلفلة صفراء وحمراء كانوا عندي في المجمد حتى هما ضفتهم، وعندي زيت المائدة والملح حسب الذوق غادي نديهم يتشحروا فوق البوطة، وعندي صدر ديال الدجاج طحنته في الهاشوار. جانبا هنا عندي ماء سخون مغلي، ضفت ليه جوج ديال المربعات ديال الشعريه الصينيه وخليتهم جانبا. عندي في التوابل معلقه صغيره عامره ديال السكينجبير اي الزنجبيل، عندي شويه ديال السودانيه، عندي الهريسه، وعندي التحميره اي بابريكا، وعندي الثومه غبره، توابل ديال الحوت اولا توابل ديال البسطيله ديال الحوت. غادي نضيفهم المكونات وغادي نخلي كلشي يتشحر مع بعضياتو. هنايا ضفت شويه د الملحه للشعريه الصينيه باش كتجيني بنينه، وغادي نصفيها وغادي نقطعها. صافي نخلي هاد البصله والفلافل يتشحروا مع بعضياتهم، من بعد غادي نضيف ليهم صدر ديال الدجاج. هنايا راه عندي صدر ونص ديال الدجاج. هاد الحشوه راه جاتني كثيره، نص يعني نص خدمت به هاد البريوات، يعني نص كيلو ديال الورقه، والنص خدمت به واحد المملحه اللي غادي نشاركها معكم من بعد. وهنا عندي حبه ديال القرعه خضراء حكيتها هكا رقيقه، كتبقى اختياريه، حبيت ندخلها في هذه الحشوه هذه. وهذاك الدجاج ضروري تبقاو تتحركوا وتفتتوه هكا مزيان باش يتفتت ما يبقاش هكا مكتل من هذا الشكل هذا. ومني غادي يطيبوا المكونات غادي نضيف لهم الشعريه الصينيه بعد ما صفيتها وقطعتها رقيق، وغادي نضيف الزيتون مقطع وصوص صوجا تقريبا جوج ديال المعالق كبار. غادي نحرك جميع المكونات مزيان باش ديك الشعريه الصينيه حتى هي تاخذ حقها من هذوك التوابل باش كتجينا حتى هي لذيذه. غنبقى نحرك حتى كتنشف، يعني ما يبقاش فيها الماء، وغادي نطفي عليها النار، وغادي نضيف ليها واحد العلبه ديال الفطر، ولا عندكم الفطر الاسود حتى هو ضيفوه، انا غير ما متواجدش عندي ضفت غير هذا المعلب اللي قطعته هكا رقيق وضفته. صراحه كتجي واحد الحشوه اللي لذيذه. هنا غادي نقسمها نص غادي نعمر به واحد المملحه والنص غادي نعمر به هاد البريوه. هنا من بعد ما بردات ليا الحشوه مزيان، هنا ضفت ليها كاضافه اللي كتبقى اختياريه، ضفت ليها علبه ديال الطون ديال الزيت. كيجيوني هاد البريوات بحال معمراهم يعني بالحوت. وعندي كذلك الفرماج محكوك، ديروا اي نوعيه كتفضلوا اولا اي نوعيه عندكم. صافي غادي نخلط كلشي مزيان مع بعضياتو بهذه الطريقه هذه. وغادي نجيب الورقه ديالتي، عندي هنايا نص كيلو ديال الورقه، عندي الورقه هنا راها كبيره، غادي نقسمها على جوج بهذا الشكل هذا. من بعد كل نصف غنقسموه حتى هو على جوج، وغادي نحيد حتى دوك الاطراف اللي يابسين. الا جبتوا الورقه خدمتوا بها في نهارها فما كيحتاج. انا عندي الورقه كانت عندي في الثلاجه، فدوك الجوانب يعني ولاو يابسين، فاضطريت انني نحيدهم باش كنخدم بها بكل سهوله. هنايا غادي نسرحها، يعني غنخدم بها دفعه واحده، ما غاديش نخدم بالوحده بالوحده، غادي نسرحها كامله باش كتجيني الطريقه عمليه وسريعه. هنا نسيت ما دهنتهمش بالزيت. الا عندكم الورقه يعني مشريتوها في نهارها ما كيحتاجش نهائيا ندهنوها بالزيت، كتكون مزيته. فانا عندي شويه نشفات، وغادي نبداو نلفو في البريوه اللي الطريقه ديالها راها ساهله، غير ركزوا معايا على الفيديو. هنا ما بانش لكم مزيان حيت يدي كانت مدرقه لكم الطريقه، لكن غادي نعاود نشارك معكم يعني شحال من وحده وغادي تفهموا الطريقه مزيان. غير ركزوا معايا على الفيديو. كنشدو هذاك القنت اللي على يديكم في اليسر، كنشدو بهذه الطريقه كنتحصلوا على واحد الشكل اللي مائل،
وكنهزوا هذيك البريوه لهداك الخط اللي كيكون عندنا مستقيم، وكنبداو غاديين وحنا كنلفوا. غادي نعاود معاكم بالعرض البطيء. هانتوما غادي ناخذوا هذاك القنت وكنحطوه هنا في الوسط، كنتحصلوا على شكل مائل. غادي نهزوا البريوه بهذا الشكل هذا. ركزوا معايا على الفيديو، وغادي نحطوه على داك الشريط اللي غادي هكا مستقيم. ندفعوا الحجوه، ضروري هذوك القنيتات يكونوا عامرين لينا بالحجوه باش كيجينا الشكل شكل مثلث مقنت. صافي كنحاولوا عاوتاني نلفوها لهاد الجهه، كتكون غاديه مستقيميه مع الشريط، وكندفعوا يعني وكنديروا صبيعاتنا في القناه بهذا الشكل هذا وكنلفوا. نتمنى الشرح يكون واضح. وفي الاخير راني كنزديهم اولا كنسدهم بالطحين مع الماء. الا جاتني الورقه هكا يابسه فكنقطع هذاك الاطراف بالمقص، كنسد بالماء والدقيق وكنكمل. ها نتوما غنخليكم مع الفيديو باش تفهموا اكثر، يعني الفيديو راه شارح نفسه. كنحاولوا هذيك الحشوه ندخلوها مزيان وتكون هكا في القناه باش كتجيني هاد البريوه مقنته. كنحاول الصبيعات نديروهم في القناه وحنا كنلفوا باش كيجينا داك المثلث مقنت والشكل ديالو كيجي جميل. نحاول نشرح لكم بطريقه مبسطه باش تفهموا وما فيها باس. حتى نتوما بدوركم ما تنساونيش من داك اللايك، جزاكم الله كل خير، غير باش الفيديو تقترح على ناس اخرين وباش تعمل فائده على الجميع. صافي كنستمر بهذه الطريقه هذه وكنسدهم بالطحين مع الماء. كيف ما قلت لكم انا كنطيبهم غير في الفران، كنفضل يعني الفران على القلي، خصوصا في شهر رمضان ما كنبغيوش هكا الزيوتات راكم عارفين. كنفضلوا هكا ماكله صحيه في الفران. وكنحيد هذوك الجوانب اللي كيكونوا هكا يابسين، كنحاول نحيدهم بالمقص وكنستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه ديالتي كامله. تبارك الله راه خرجوا لي الخير والبركه. غير بهاد الحشوه البسيطه راه خرجوا لي تقريبا 34 بريوه، والبريوات راه متوسطين ماشي صغارين كيف ما كتشوفوا. راه تحصلت على بريوات اللي متوسطين في الحجم ديالهم. صافي من بعد ما ساليت وغادي نعطيكم السر اللون الذهبي ديالهم. هكا كيجيو لامعين واللوين ديالهم كيجي مذهب اللي هو البيض. كناخذوا بيضه كامله كنطربوها مزيان مزيان صافي وكندهنوهم كاملين. والفران ضروري الفران يكون سخون، العافيه تكون متوسطه. كنخليهم يطيبوا على خاطرهم حتى كيتحمروا من التحت، وكنهبطهم لتحت يتحمروا. العافيه تكون مهيله باش كيجي داك اللون ذهبي اللي جميل كيف ما كتلاحظوا. صراحه كيجي اللون ديالهم مذهب وزوينين في الشكل ديالهم. كنتمنى تكونوا استفدتوا ولو غير القليل من هذا الفيديو هذا. والطريقه ديال الاحتفاظ كتحتفظوا بهم وهما خضرين. حاولوا هكا ديروهم متباعدين في شي بلاطو حتى كيتجمدوا، من بعد ديروهم في بلاستيكه اولا في بواطه محكمه الاغلاق. ومني تبغيو طيبوهم سخنوا الفران ديالكم مزيان مزيان ومباشره من المجمد للفران، ما تخليهمش حتى كيتكونجلاو ويطلقوا الماء ديالهم، يعني مباشره دخلوهم الفران. وانا هاد البريوات راه خدمتهم بالورقه العاديه. وإلا خدمتهم بالورقه ديال البخار فكان احسن، غادي تجيكم النتيجه احسن فاحسن ويجيكم مقرمشين اكثر. وغادي نشارك معكم وحيده، غادي نقطعها معكم باش تشوفوا ديك الحشوه كيفاش كتجي من الداخل. وصلنا للنهايه ديال الفيديو، كنتمنى تشجيعاتكم لايكاتكم وشاركوا الوصفه ما تخليوهاش عندكم. وكنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعه، وكنضرب لكم موعد الوصفه قادمه بحول الله. الى اللقاء.